عن أمير المؤمنين أبي حفص رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. حق الإسلام فعل الواجبات، فمن ترك الواجبات جاز قتله كالبغاة قطاع الطريق والسائل ومانع الزكاة والمبتلع من بذل الماء للمضطر والبهيمة المحترمة والجار مبتلع قضاء الدين مع القدرة والزاني المحصن وتارك الجمعة والوضوء. من صلى بغير وضوء أو غسل من الجنابة أو أكل ببيته أو ادعى أنه صائم فحسابه على الله تعالى. ويقيم الصلاة صلوا ويؤتوا الزكاة الغني يدفع المال للفقراء حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله، يعني ينطق الشهادتين. يقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك بنية خالصة هم مؤمنين لا يجوز قتلهم.